مرحبا بكم لي زامي في فيديو جديد سور ماشين للسر مع فدوى. اليوم مع بعضنا باش نشوفوا فيديو جديد كيفاش اون فا كريي لا ليست دي فيغور ولا ليست دي تابلو بالنسبه للجماعه اللي تحب تحضر لوغ رابور دو فان ديتود. يلا اون كومونس. الوغ لي زامي كيما قاعدين تشوفوا في الاكران هذا سي ان اكزامبل داكور. جوست انا خديت كيلكو فيغور كيلكو تابلو عملت لكم ليكزامبل باش نخدم معاكم. اول حاجه باش نخدم معاكم 4 بوين داكور. لو بوين الاولى باش نعملوا مع بعضنا ليست دي فيغور باش نعطيكم تو لي انفو نيسيسير حتى من ميزون فورم باش نفهمكم عليها باش نعطيكم دي زاستوس باش تسهلوا على روحكم الخدمه. وابري باش نعملوا ليست دي تابلو. و troisième بوين اللي انا ديجا شرحتها في لا اله الا الله في الفيديو اللي فات نتاع نيميروتاسيون دو بيي باج كيفاش تعملوا هكا. بمعنى تكون عندك ان تابلو بيان اون فيغور تجيب العرض كيما تشوفوا تو الفيغور هذه خدمتها بالعرض باش نوريكم كيفاش تعملوا كيما هاد ديابو هكا بالعرض اونتر دو باج يكونوا اورينتي نورمال معناتها واحده اورينتي بيزاج والاخرى عادي معناتها داكوغ. باش نوريكم لاستيس خاطر فيها معناتها فيها فازه داكوغ. كوا دوطخ نحب نوريكم كي تبداو تخدموا بيان سور في الرابور نتاعك يكون عندك دو زيماج مثلا هوني كيما تشوفوا في اخر ديابو هذا كبر لكم شويه باش نوريكم كيفاش تعملوا دو زيماج في نفس معناتها في نفس النيفو. شفتوا هوني هذه ايماج وهذه ايماج وبيناتهم ان اسباس. ثم جماعه معناتها ils vont penser كو عملت ان تابلو جلي كولي ومن بعد نحيت البوردور سي اون سوليسيون. ثم اللي يخدم هكا مي انا نو باش نوريكم لاستيس اللي هو بروفيسيونيل وباش يسهل عليكم. ديجا انا خدمت به ومن بعد كتبت عادي داكوغ جوست فيه كونفيغوراسيون موجوده في الفورطه نوريها لكم. جيسبر كو لي بوين اللي باش نشوفوهم واضحين. انا راهو ليكزامبل هذا نتاع اليوم سي اون كونتينياسيون لي فيديو نتاع قبل. انا كيما تعرفوا بديت لاشين على خاطر لي دوموند نتاع لي فولوور نتاعي يحبوا يخدموا بروجي دو فان ديتود عطيتهم دي كونساي شنو لازم يكون. هذا الكل ديتايي في الفيديو اللي اسمه rédaction du rapport de projet de fin d'études. معناتها شنو لازم يكون فيه et tous les conseils. ومن بعد عملت لكم كيفاش ان فيديو على السومير اوتوماتيك وعطيتكم تو لي زاستوس والحمد لله برشا عجبها من الفيديو الكل. لذا كي لقيت انا الطلب موجود وبرشا يحبوا على ليست دي فيغور وليست تابلو عملت هالفيديو وان شاء الله الليست دو ريفيرونس افيك تو لي ديفيرون ريفيرونس اللي تنجموا تعملوهم باش يحضر ابري سو فيديو داكوغ. دونك يلا ننطلقوا بسم الله. نبداو عادي نحضروا ليست دي فيغور. اول حاجه انت كي تجي تخدم ان رابور وحتى ان بروجي صغير يكونوا عندك لي فيغور ديريكتومون. اول حاجه باش تعملها باش تكتب اسم الفيغور تحتها داكوغ. هذه البده منها. هذا الكونسي الاول. الكونسي الثاني سي با لا بين تجي قدامها وتكتب كيما هكا فيغور مثلا نو ما تكتب شيء. سي علاش خاطر كيما نقولوا احنا خدمه زايده باش تولي ابري كي باش تعمل ليست دي فيغور تو فا سوبريمي. اللهم انا ما نكتبهاش من الديبار و سي با لا بين دو نيميروتي على خاطر هو الوورد il va faire النيميروتاسيون عليك انت. هو باش ينيميروتي سواء بنيميرو 1 2 3 سواء بالالفابي كان تحب سواء بالارقام الرومانيه معناتها نيمبورت داكوغ. والنصيحه هذه بالنسبه لي فيغور او بيان لي تابلو. وراهو الفيغور تنجم تكون ايماج عاديه تنجم تكون شيما فهمت تنجم تكون انت ترسمها مثلا كيما تشوفوا الشيما هذا انا رسمته الفيغور هذه داكوغ. كنت حاب نعمل لكم فيديو كيفاش ترسموها نيزيتي با كتبوا لي في لي كومونتير داكوغ. يلا نبداو ليست دي فيغور. عندي فيغور هذه باش نجي هكا جو في لا سيليكسيوني لو نون داكوغ و جو في فير جو لو سيليكسيون ونعمل كوبي داكوغ. كوبي او بيان كوبي باش نعمل كوبي نحيته والا نعمل كوبي كون فو فولي. اما كان تعمل كوبي باش ابري تو فا لو سوبريمي جو في سيليكسيوني الشيما. كون جو لي سيليكسيون باش نعمل باش نمشي لونغلي ريفيرونس. شفتوها لونغلي ريفيرونس هوني وهذا اللي تحت لونغلي ريفيرونس كله يتسمى ريبون. دورينافون باش نخدموا به برشا باش نجيو البارتي هذه اللي مكتوب فيها اسمها ليجوند. هذه هي اللي ريسبونسابل على لانسيرسيون معناتها دون ليست دو تابلو او بيان لانسيرسيون دون ليست دي فيغور. عندنا انسيري اون تابلو دي إليستراسيون وعندنا انسيري اون ليجوند. احنا تو بويسك نحبوا ندخلوا فيغور باش نخدموا بالليجوند داكوغ. جو في كليكي تتحلي البواد دو ديالوج هذه كيما شفتوا واش مكتوب هوني مكتوب فيغور 1 باش نجي قدامها انا
d'accord. باش نعمل باش je vais coller le nom. نعمل 2 points و je colle, d'accord. Très bien. لاحظتوا تحت اش مكتوب اتيكيت فيغور، ثم فيغور ثم تيبل ثم ايكواسيون، ثم اللي يحب يدخل فورمول او بيان نيمبورت معناتها يستعملها. داكوغ احنا باش نعملو فيغور البوزيسيون. هنا ثم دي ثم كيما حكيت لكم قبل في الفيديو نتاع الريداكسيون دو رابور دو فان ديتود، ثم دي انستيتيو يعطيوكم لا نورم، اون نورم ا ريسبكتي، سوا في لا تاي دي تيتر في نيمبورت، داكوغ. سوا تعطيه لك الانستيتيو اللي تقرا فيها، سوا لو بروف، سوا انت معناتها سولون تي كونيسونس. ثم اللي يقول لك معناتها اتوا دو جوي، اعمل كيما تحب سولون تون شوا. احنا هوني عندنا سوا سو لا سيليكسيون سوا او ديسو دو لا سيليكسيون، سوا تحبها من الفوق سوا من اللوطا. احنا باش نعملوها سو لا سيليكسيون هذه دون بار. دوتر بار شفتوا هوني نيميروتاسيون، جو في كليكي على نيميروتاسيون. هنا يقول لك اختار الفورما، اسكو تحبها انت مثلا 1 2 3، تحبها اللي يخدم معناتها بلا لونغ عربيه يختار، اللي يحب مثلا ا بي سي، اللي يحب غران تي بوتي تي معناتها غران تا، داكا. دونك احنا باش نخدموا عادي 1 2 3، داكا. جو في كليكي اوكي. مانتون جو كليك اوكي. شنو صار لاحظتوا ولا؟ باش نكبر لكم شنو صار. باردون. دونك كيما قاعدين تشوفوا il vient الوورد il vient de m'écrire الفيغور 1. شفتوها كيما لاحظتوا راهو 2 بوين، انا اللي جي تابي 2 بوين، معناتها تنجموا ما تابيوهاش، معناتها انا نحب هكا 2 بوين تبدا، سينو حتى هكا سون 2 بوين سي بون. رجع 2 بوين. لاحظتوا اول حاجه ريتو الميزون فورم هنا في البلو، وعنده كان نرجعوا للكوي نلقاو هذه البوليس نتاعها كاليبر ولا تاي 9. انا حكيت لكم قبل وقت عملنا سومير اوتوماتيك كيفاش اون كري دي ستيل. هوني بعد ما نكملوا نختاروا نعمروا لي فيغور ولي تابلو نتاعنا، تو نوريكم كيفاش تعملوا ان ستيل باش هذه معناتها الفيغور 1 معناتها الكتابه نتاع لو تيتر هذا تكون معناتها سولون ان نورم. كل مثلا يكونوا تاي 11 كولور نوار مثلا، تحبوهم سوليني تعملوهم سوليني، داكوغ، خاطر بيان سور ماحناش نخليهم هكا، ونحبوهم بيان سور او ميليو دو لا فيغور. واضح ولا؟ جيسبر انه نكون سي ايبر فاسيل. نعاود معاكم اون اوتر فيغور. باش نهبط اللوطه هذه سي اون دوزيام فيغور. نعاود باش نعاود لكم لي زيتاب، ركزوا معايا سيل فو بلي، ركزوا معايا، سي ايبر فاسيل صدقوني. في معناتها انت هو اللي باش ننصحكم به كي تخدم ان رابور. انا قلت لكم قبل كملوا شابيتر 1 بعد باش تبداو في السومير اوتوماتيك. كيف كملوا شابيتر 1 كانك ما عملتوا دي تابلو ودي سومير باش تحضروهم كيما باش نوريكم تو، كيما قاعده نوري فيكم. بعد ما تحضروهم وانتم باش تريقلوا لهم لو ستيل، وتبداو جيست تعمل معناتها فيت في باش تولي تخدم عينيك مغمضين، خاطر سي انت فاهم لا باز، داكوغ. نجيو هوني جو في سيليكسيوني لو نون دو شيما باش نعمل له كونترول اكس. انا عملت علاش نعمل كونترول اكس؟ علاش انا تو باش نعمل كوبي باش ابري ما نعملش سوبريمي. باش نوريكم maintenant. ora je vais faire sélectionner باش نكليكي بوطون droite كوبي، مانيش نعمل كوبي باش نعمل كوبي باش تشوفوا لاستيس. نمشي كيما قلت لكم لونغلي ريفيرونس، نجي هوني انسيري اون ليجوند. ديجا ديريكتومون شقال لي فيغور 2 كيما قاعدين تشوفوا، داكوغ. انا عندي سي بون فيغور 2 باش نعمل اسباس، جو في فير كونترول في معناتها كولي، داكوغ. وين نحب 2 بوين فاصل 2 بوين باش نعمل 2 بوين، ثم اللي يحب هكا يعمل تيغي، داكوغ كون فو فولي. وكيما العاده سو لا سيليكسيون راهو ثم دي زيكول يحبوها من الفوق اسم الفيغور، سا ديبون دو فو. نعمل اوكي. شنو صار؟ نستناوه لحظه. غلطت غلطه، وهالغلطه باش نخليها اش ما عملتش انا تو عمرها باش نعاود نعمل كوبيي. جي با سيليكسيوني ليماج، جو دوا سيليكسيوني ليماج. قاعدين تشوفوا لازم ليماج جو لا سيليكسيون، الشيما او بيان التابلو اللي باش نخدم بيه جو دوا لو سيليكسيوني. نسيت. سي بيان الفوت هذه معناتها سي تري بيان باش انتوما الا جرات لكم تعرفوا لي جون. دونك جو ريبيت جو في سيليكسيوني، نمشي لونغلي ريفيرونس، انسيري اون ليجوند، نعمل 2 بوين، جو في فير كونترول في. اوكي شفتوا اش صار توا؟ راني باش نكبر لكم شويه وبرا شنو صار. دونك الفيغور تكتبت مي لاركتيكتور اف هذه قعدت معناتها لو نون il se répète deux fois. je dois le sélectionner ou le supprimer. انا جوست قلت لكم انا في عاوز تقعد tu fais supprimer ou copier
معناتها دي لو ديبار من الاول تعمل كوبي. داكوغ بهذه لا شفتوها سي بون. انا باش نخليها كيما هكا وابخي باش نوريكم كيفاش نبدل ميزون فور وباش نعطيكم ان توش دو كلافي اللي باش يعاونكم ان توش بليتو دو كلافي باش تعاونكم في باش تسهل عليكم الخدمه. داكوغ دونك انا باش نكمل ندخل توا باش نوريكم كومون اجوتي un tableau في la liste des légendes. D'accord, donc comme d'habitude sélectionnez اسمه seulement le titre. D'accord, soit cliquez bouton droit تعمل couper ou bien avec les touches de clavier CTRL X. D'accord, c'est très clair. Sinon le conseil الثاني toujours pour ajouter soit un tableau ou bien une figure vous devez la sélectionner باش تعطيوها اسم لازمكم تسيليكسيونيوها. donc je sélectionne نمشي l'onglet référence نجي هوني insérer une légende. d'accord, لا اله الا الله. نجي هوني نختار شفتوا هنا فيغور 5. انا باش نجي في ليتيكيت نقول له نحب تيبل معناتها تابلو 1. هذا ديجا اول تابلو. نعمل دو بون نكتب نعمل كونترول في. نفس الحكايه يقول لك au dessus de la sélection ou bien sous la sélection. نحبوها sous la sélection. comme d'habitude هنا numérotation تحب تبدلها معناتها as you like. اوكي سي بون. شفتوها تزيد به. سي سا ليدي انك كل تابلو تعمل له هكا كيما قلت لكم جوست بور غاني لو طون. توا احنا شو عملنا معناتها اون غونومي شاك تابلو عطيناه لو نون تاعو ومعناتها اون لا كيما نقولوا ايدونتيفي سوا ليجوند سوا باردون سوا ايماج معناتها شيما او بيان تابلو. دونك توا لي تاب اللي هي ان بو صعيبه شويه هي كومون لي باش نبدلوا قبل ما نعملوا لا ليست باش نبدلوا في الميزون فورم. باش نجي هوني انا في الفيغور 1 فوز انا نقعد كل مره نقعد نشد الفيغور هذا لو تيتر نمشي لاكوي نمشي هنا لا بوليس نبدل مثلا في لو تيتر بيان سور نبدل في الكولور نكبر مثلا نعمل لا تاي 11 بيان سور هذا سا ديبون دو معناتها سواء معناتها تبعوا اون نورم او بيان كيما تحبوا. نعمل مثلا سوليني نحبها مسوليني باغ اكزومبل ايتاليك هكا ونزيد نكبر فيهم شويه تاي 14. نورمالمون هالليتاب هذه اش لازمني كل مره نبدل انا في الفورم. بصراحه انا بالنسبه لي تضيع وقت. ثم دو ميثود. كاين كما تفرجتوا في الفيديو اللي حكيت فيه على السومير اوتوماتيك تو تعرفوا كيفاش نخدموا. تو سامبلومون باش تجي كيما هكا تسيليكسيونيه وتمشي لهوني في لاكوي في لونغلي اكوي تجي هوني الستيل باش تجي هوني باش تعمل enregistrer la sélection en tant que nouveau style rapide. تعمل اوكي باش نسميه انا هذا باش نسميوها فيغوري فيغور ونسميها تيري تابلو باش نعمل نفس لا نورم. نعمل اوكي. شفتوها هوني تزادت في لا ليست اللي هي لا ليست دي ستيل رابيد. دونك نهبط هنا نجي في الفيغور نكليكي هكا جست جو مي لو كورسور وجو كليك اي فوالا. بربي دخلنا كيما يقولوا انا ماروكان دخلنا عليكم بالله ايبر فاسيل ونا تجيبوني ترميو الكورسور وكليكي هوب نفس الستيل باش تخدموا بيه باش تعملوا بيه كل شيء ما ياثرش على لا ليست. احنا تو باش نعملوها لا ليست. وانا خاطرني جو سوي ايبر جونتي بتحب نوريكم استوس اللي هو سهل. استنى نكملوا ندخلوا. شفتوا soit vous sélectionnez كامل soit vous mettez juste le curseur d'accord au milieu. hop je pense ما فماش اسهل من هكا. c'est vrai ou non بلي كتبوا لي في لي كومونتير سهل ou bien non. به توا نجيو للاستيوس باش نوريكم لاستيوس. سيبوزون انا نخدم في ان دوكيمون كبير برشا وعندي مثلا فورما نتاع تيتر ولا نتاع ديفينيسيون عملتها باغ اكزومبل مثلا نختار هنا الكلمه هذه باش نعملها غران باش نبدل في الكولور نعملو روج. لو جيست اكزومبل هذا باش معناتها لاستيوس هذا تنجموا تخدموا به اي بلاصه تحبوا فيها باش نعملو سولينيه تبداو في نعملو الجيريان. داكوغ شفتوها هذا يتسمى ميزون فورم كيما هنا كيما في فيغور. مثلا انا خدمت في الفيغور عملت كيما هكا فوز نخدم بالستيل كيما وريتكم هوني باش نخدم ثم هنا كلمه اسمها reproduire la mise en forme تلقاوها في لاكوي. هنا كي تحطوا الكورسور شو يقول لك reproduire la mise en forme pardon
كنترول ماج بلس سي باش تمشي للكلافي نتاعك تسيليكسيوني اي ميزون فورم عجبتك. مثلا تحب معناتها tu veux travailler avec الميزون فورم هذه plusieurs fois وما عينكش باش كل مره تقعد تعمل ريبرودوير لا ميزون فورم، تكليكي على هذه خاطر هذا يخدم اون سول فوا. اش باش تعمل؟ tu vas cliquer كنترول ماج سي en même temps وتمشي وين ما تحب في الدوكيمون تاعك، ان شاء الله حتى في باج 20 ولا في 50 و tu vas sélectionner اللي تحب عليه باراغراف لينيا و tu vas faire كنترول ماج في et voilà. d'accord. هذا l'astuce c'est hyper facile والله كيما هكا عاودت نكتب لكم. معناتها vous cliquez على touche contrôle plus ماج ماجيسكول مش ماجيسكول shift pardon شقال هوني كنترول ماج بلس سي. التوش اللي تلقاوها بلس فوق الكنترول عرفتوا اللي فيها الفليش ماج ثم اللي يسميها شيفت نورمالمون اسمها شيفت انا في الكلافيي نتاعي بلس سي. بربي جربوها كان جربتوها قولوا لي هذه تسهل عليك الخدمه. حتى تو مثلا ريتو هوني مثلا نجي هنا في الفيغور نعمل كنترول شيفت في شفتوها تبدل. معناتها سوا تخدموا بالاستيوس هذا راهو تنجموا تعملوا حتى ان ستيل لي باراغراف وفاش كل مره تقعد تسيليكسيوني وتمشي لا بوليس وتبدل في التاي والكل تبقى حاضر. جيسبر يكون عجبكم معناتها الاستيوس. بربي كان عجبكم اعملوا لي جيم اعملوا لي ابوني. حتى كان عجبكم كان الاستيوس ميسالش سينو توا باش نمشيو للبارتي اللي هي ديجا الغيزون تاع الفيديو هذا الكل باش نجيو ليست دي فيغور. مانتنون كملنا حضرنا لي فيغور حضرنا لي تابلو باش نجيو هوني وندخلوهم. معناتها اون فا فير كيما عملنا سومير اوتوماتيك باش نعملوا لا ليست باش جو في. معناتها اول ايتاب انك tu mets le curseur في الباج اللي تحب عليها الباج او tu vas créer la liste des figures. d'accord. نحطوا هكا لو نون au milieu par exemple. نجي هوني نمشي لونغلي ريفيرونس نجي هوني انسيري اون تابل دي زيلستراسيون. هذه هي اللي معناتها انا مناش جو بونس قلت لكم راهو انسيري اون ليجوند هي اللي معناتها سي لوتي اللي اون كري افيك معناتها سيت اوتي اون كري لي تابلو لي فيغور شيما كلها وانسيري اون تابل دي زيلستراسيون هي اللي اون فا كري افيك معناتها لونغلي هذه بوطون هذا لوتي هذا اون فا كري لا ليست. دونك تتحلي اون فوا جو كليك تتحلي لونغلي هذه وبيان البتي تابلو هذا. لا اله الا الله. نجيو هوني هذا لازمكم تفهموا موش صعيب سي ايبر فاسيل. هوني يقول لك ابيرسو افون لامبريسيون معناتها كومون انت تشوف التابلو افون دو اون فوا دو كليكي اوكي. مثلا هوني كاركتير دو سويت تحب تيري تحب مثلا كل تابلو اسمه تلقى دي معناتها اون لينيا وتلقى النيميرو دو بيت باج. داكوغ. وهوني هذا سي لابيرسو نتاع كاين الدوكيمون هذا تعملوا انتي بوبليكاسيون في ان سيت ويب ولا عندك ان بلوك وتحطوا فيه. داكوغ. سو سون لي ليان كيما تعرفوا احنا علاش نصنعوا اون ليست بور انه اون فوا تو كليك على ان لين يهزك ديريكت البلاصه اللي تحب عليها. معناتها اون فوا تو كليك على اون فيغور تمشي ديريكتومون للفيغور نتاعك. داكوغ. نهبطوا لو تاع الفورما دوبوي الموديل يقول لك هنا دوبوي موديل وبيان كلاسيك وبيان سواني وبيان سونطري. مثلا عرفتوا مثلا سونطري شفتوا كيفاش يجيك جوست اوفيسيال كيفاش. داكوغ. احنا باش نخدموا بالسواني. داكوغ. نجي هوني لي جون يقول لك تيبل ou bien figure ou bien équation. فما اللي يعملوا دي ايكواسيون احنا باش نعملوا تابلو باردون احنا باش نبداو بلي فيغور. باهي احنا عملنا جو بونس عملنا اول حاجه هي ليست دي فيغور نبداو بلي فيغور. نجي هوني كاو نعمل اوكي اي فوالا وكان عندي فيغور 1 نكبر لكم شويه شفتوها كيفاش منظمه فيغور 1 فيغور 2. باهي حتى هوني راهو كي ما عجبكش هكا معناتها البوليس والميزون فورم نتاعو تنجم تو سيليكسيون بعد ما تكمل بيان سور خليوها هذه اخرى بعد ما تكمل انت تكتب الرابور نتاعك الكل وتعمل ليست دي فيغور تسيليكسيوني وتمشي لاكوي وتبدل كانك ما عجبكش مثلا تحب الفورما هذه باش نبين لكم راهو هي غرا مثلا سوليني نحيو احنا نعملو جست باش تشوفوا كي بدلت الكولور. داكوغ. مي الكونساي اللي ننصحكم الميزون فورم نتاع لا ليست معناتها الستيل نتاعها تعملوها اخر ايتاب سي اون فوا كملتو. سينو quand vous cliquez bouton droit شفتوا هوني mettre à jour les champs
كي نمشيو مثلا نحيو فيغور جوست باش تشوفوا ليكزامبل. نجي هوني مثلا نحي فيغور 1 باش جو في لا سوبريمي. داكوغ نطلع الفوق نجي في هوني نعمل بوطون دروات ميتر اجور لي شون نشوف واش باش يعمل. شنو صار هوني؟ فيغور 2 3 الان تنحات مي وليت 2 لازم 2 تولي 1 و 3 تولي 2 صحيح ولا؟ اش باش نعمل؟ نعاود نطرح السؤال اش باش نعمل؟ مالوغوزمون انه تدوا لازمك تهبط تمشي الفيغور هذه وتجي هوني فوق 2 tu vas sélectionner bouton droit وتعمل modification du champ. Pardon, bouton droite, mettre à jour le champ. باش يرجعها لك 1. تعاود تهبط للشيما تمشي معناتها تلوج على الشيما اللي ابخي. تجي هوني تعمل بوطون دروات سيليكسيوني تعمل بوطون دروات mettre à jour les champs. داكوغ بدل 1 معناتها هنا 2 ولات 1 و 3 ولات 2 مي 4 و 5 و 6 ما بدلتهمش. جو في كليكي ايسي ونعمل بوطون دروات mettre à jour les champs. mettre à jour toute la table. اوكي شفتوها تبدلت 1 و 2 و 4 لا. لذا ننصحكم انه قبل ما تعملوا لا ليست دي فيغور معناتها هنا تعملوا التابلو هذا وقبل ما تدخلوا لي ليست لازم البروف نتاعكم بيان لونكادرور يصلح لكم الرابور اون فوا توي سور اي سيغتان من لي تابلو من لي تيتر ومن لوردر وتعرف روحك انك معناتها حتى كي تعمل ميزا جور بوطون دروا هنا ميتر اجور لي شون وتعمل مثلا ميتر اجور سولمون لي نيميرو دو باج. فما فرق راهو ما بين ميتر اجور لي نيميرو دو باج يونيكمون معناتها مثلا انت كان عندك دوكيمون فيه 10 باج بعد ولا دوكيمون فيه 60 باج داكوغ 60 باج دونك تعمل هنا تعمل اوكي يتبدلوا لي نيميرو وكي تعمل توت لا تابلو يتزيدوا داكوغ. سينو ريتو الميزون فورم تنحات علاش الميزون فورم كي تعمل انت الميزون فورم كي تبدلها اوكي نعاودوا مثلا نعمل جوست نبدلوا الكولور كي تعمل بوطون دروات هنا ميتر اجور لي شون شوف واش باش يصير. يقلك كانك باش تعمل يونيكمون النيميرو دو بيي باج الميزون فورم تقعد داكوغ مي كانك باش تعمل بوطون دروات موديفيكاسيون دي باردون تمشي لريفيرونس وتعمل هوني ميتر اجور لا تابل تعمل ميتر اجور توت لا تابل اوكي باش الميزون فورم نتاع الليست باش ترجع ليتا زيرو. دونك نعمل لكم ريزومي بور كريي لا ليست نتاع دي فيغور ماذا بيك بريمو تكون مثبت من لي فيغور نتاعك دخلتهم الكل امورك مريقله على خاطر اون فوا تعمل tu supprimes تنحي معناتها tu enlèves اون فيغور من مثلا نيميرو 10 معناتها كل شيء باش يتبدل لي فيغور اللي ثم من بعد الكل لازم يتبدلوا داكوغ. حتى في التابلو نفس الحكايه هذه نقطه. النقطه الثانيه هو راهو سي ايبر فاسيل معناتها كانك انت tu es certain من معناتها tu es certain من لي فيغور نتاعك ومن لي تابلو فيت في ميم با نص ساعه تكمل دوكيمون حتى في 50 60 صفحه سي ايبر فاسيل سينو باش تضيع الوقت داكوغ. جيسبر تكونوا فهمتوني. سينو نجيو هوني في الليست دي تابلو داكوغ نفس الحكايه باش نمشي لونغلي ريفيرونس انسيري ان تابلو نجيو هوني نعملو تيبل نفس الحكايه سواني ونعمل اوكي باش يدخل لي نورمال توا لي ليست دي تابلو عندي 2 تابلو داكوغ. والله العظيم عطيتكم جميع لي زاستيس اللي انا معناتها نتخيل روحي اللي طحت فيهم لي بروبليم اللي انا طحت فيهم داكوغ. وانا هذا هو اللي نعرفه انا المعلومات اللي عندي انه هذا ما يتبدلوش اوتوماتيكمون مالوغوزمون لازمك تمشي مثلا هوني في التوا لازمني جو كليك ايسي ونمشي للفيغور ونجي هوني جو سيليكسيون نعمل بوطون دروات ميتر اجور لو شون ما ثماش حل والا تمشي لهوني مانويل هي داكوغ. بون البارتي هذه فات جيسبر تكونوا فهمتوني بربي كان عجبكم معناتها بليتو كان تعجبكم لا فاسون كيفاش جيكسبليك بربي قولوا لي في كومونتير باش نعرف روحي خاطر انا سي فغي مازلت كي بديت لاشين اما نحب نعرف اسكو نكمل معناتها عندي معناتها كومي ما عندي كيما يقولوا نجم نوصل المعلومه او بيان نو باش كان نو نقف داكوغ. سينو اخر بارتي من الفيديو هي كي يبداو عندك دو زيماج كيما هكا تحب تعملهم ما تحب تربح كيما نقولوا تحب تربح ليسباس سي با لا بين تعمل هذه في وحدها. نجيو نعملو كوبي مثلا نهبط اللوطه باردون
نجي هوني باش نعمل insertion page vierge. فوز معناتها نعمل تابلو كيما هكا سي با لا بي. داكوغ دونك ليدي شنو؟ ليدي انك كان كما تفرجتوا في الفيديو دو بيت باج نيميروتاسيون دي، خاطر وريتكم كيفاش تعملوا لي نيميرو دو بيت باج، كيفاش تبدا عندك باج الوسط تحب ما فيهاش نيميرو ولازمك تربط ما بين الباج اللي سويفونت والباج اللي قبل. وريتكم معناتها بليزيور استوس. دونك الحل انك تجي ثبتوا معايا اول، هذا فيه 3 ايتاب. اول ايتاب تجي في اخر لينيه مكتوبه في معناتها البلاصه اللي تحب تعمل فيها الدوز ايماج باش تجي في اخر سطر هوني، وتمشي الميزون باج تعمل سو دو باج، تعمل باج سويفونت. هوني باش نخدموا بالباج سويفونت وبالكونتيني باش نعمل باج سويفونت. داكوغ باهي نصغر لكم شويه. تحلت لي الباج هذه. نجي هوني نقرب الكورسور. باهي نجي هوني جو في كولي ليماج. داكوغ باهي نرجع ديريكتومون، نرجع لهوني للميزون باج، نرجع الكولون نكتب له دو باش يفهم عندي دو. نجي هنا جو في كوبيي ليماج هذه، نجي هوني هانتوما حتى هي نفسها نعمل لها كوبيي باش نعمل فو فويي نكبرها ونريقلها. باهي تري بيان. نرجع للسطر. شفتوا كيف عملت غوتور على ليني؟ شعمل كوم سي تو انت كوم سي شديت الورقه وقسمتها على 2، عملت فيها دو كولون كيما هكا. شفتوا دو كولون ثم تغوا ثم كيما تحب تقسمها بارتي دغوات بارتي دوش بارتي غوش باردون. راهو طياره هذا لاستيس. تجمو تعمل يكون عندك نعرفش هنا دي زيكواسيون وتحب تعملهم هكا كومباريزون اونتر دو شوز. داكوغ سي ايبر فاسيل. سينو هنا مثلا نجي نحب نكتب الفيغور هذه شو اسمها مثلا، اسمها باج دو برودوي. نجي هوني باش نجي هوني نكتب باج دو، نكبر لكم شويه. كاينكم ما تعرفوهاش عملوا لي جيم، كاينكم تعرفوها سي بون. هذا اسم الفيغور. نجي هوني باش نجي هنا على فان. استنى باردون نرجع للسطر خاطر انا قسمته بالطول. معناتها هذه سي اون كولون وهذه سي اون كولون. نجي هوني نكتب هنا نعمل باج برودوي دو. باهي شفتوها؟ باهي نجي هوني انا سي كتبت مثلا، كملت معناتها انا صحيح معناتها عملت دو كولون مي سي جي تيرميني سي با لا بين انه نحب نرجع نكتب من الديبي. اش نعمل؟ نجي في لافان فين كتبت ونمشي لهوني سو دو باج ونعمل كونتينيو ونرجع للكولون ونعمل ان. توا كي نكتب نيمبورط استنى باردون هيك نمشيو نعملو كوبيي الباراغراف. نعملو كوبيي لهذه. داكوغ نرجع هوني. شفتوا نعمل باش نعملها باش نعمل كونترول زد باش نرجع مارش اريير وباش نحي فازة السود باج. نرجع هوني نكتب برودوي باهي وحدها هذا لو تيتر. توا كان انا كنحب نرجع نكتب هوني جو بو با ايكرير ايسي، لازم نعمل سو دو باج هذه كونتيني. معناتها في نفس سو دو باج راهو قسمناه عملنا دو بارتي. نرجع كونتينيو باردون لازم في لافان سو دو باج كونتينيو ونرجع كولون نعمل ان. سينو مانيش نعمل ارش باش يصير حتى هو راه. شفتوا قد مقصو معناتها ميم سي نفس الدوكيمون ثم كونتينيو ميم قسم. دونك نرجع كنترول زد لازم نعمل كولون. اوبا فريمون ريقي شاح. جو بونس شفنا كل شيء مع بعضنا. وريتكم لورينتاسيون كيفاش تصير نتاع ان دوكيمون، وريتكم ليست دي فيغور. بربي كان عندكم اي كيستيون نيزيتي با. ان شاء الله يا رب يكون عجبكم الفيديو وتعلمتوا برشا حوايج جدد. وكان عندكم اي كيستيون بربي حطوا لي في لي كومونتير، ميسالش راني نجاوبكم معناتها جي با دو بروبليم. سينو كان تحبوا نعرفش انا نعمل لكم دي فيديو على الجافا على اللاتكس على الاكسل نيمبورت اكتبوا لي وانا اي حاجه نعرفها مانيش باش نبخل عليكم بها. داكوغ سينو اعملوا لي سبسكرايب وميرسي وبارتاجي entre vous. à la prochaine.